بالنسبة للديتوندور، c'est un élément qui vient entre l'évaporateur et déshydrateur. قلنا le rôle ديالو c'est d'abaisser la température de pression de liquide réfrigérant، c'est-à-dire انه كيهبط لا بريسيون وكيهبط كذلك لا température ديال liquide réfrigérant. وبيان سور هاد لي فالور شحال كتولي هاد لا بريسيون ولا هاد لا température ديجا عندكم في واحد الدوكيمون. غير هو دابا خصنا نفهمو هنا كيقول لك كاينه واحد العلاقه ما بين لا سورتي والغونطري. بالنسبه لليفابوراتور هو هذا هو ليفابوراتور، نلخصو الشيما ديالو بحال هكا مثلا. وعندنا ديتوندور، يعني كيجي الغاز، كيجي الليكيد، ديزولي كيجي دو فورم ليكيد ار 134 كيجي دو فورم ليكيد، كيدوز من هنا وكيتانجيكتا ولا كيتبولفيريزا في ليفابوراتور. لا سورتي ديال ليفابوراتور ما مشاتش ديريكتومون للكمبريسور، رجعات للديتوندور. وهنا السؤال علاش لا سورتي دو ليفابوراتور عاود رجعات ولا il revient de même composant c'est le détendeur. هنا كاينه واحد العلاقه تناسبيه هنا en fonction de ventilation، يعني شحال ديال لير مسلط على ليفابوراتور. الا كان لابيتاكل بارد بزاف سيتادير ان الفونتيلاتور خدامه في ماكسي، يعني هنا ملي غادي يدخل هاد الليكيد غادي يتحول للغاز، اذا هنا غيوقع عندنا شوت دو بريسيون. الا كان شوت دو بريس ديزولي شوت دو تمبيراتور، الا كان شوت دو تمبيراتور يعني لابيتاكل استافد من لا تمبيراتور دار لي شونج تيرميك، يعني وقع عندنا هنا شوت دو تمبيراتور كتير. كيفاش غتكون لا تمبيراتور هنا؟ غتكون طالعه بزاف، يعني كاع هذاك لا باس دو تمبيراتور اللي دازت من هنا اكتسبات اون تمبيراتور وطلعات، يعني هنا ولات لا تمبيراتور بزاف. غادي يسخن لينا هاد التيج. ملي غادي يسخن هاد التيج غادي ديلاطا، ملي غادي ديلاطا غاي بوسي هاد لا سوبا، سكي في عندنا هنا غيولي سكي في عندنا هنا في الغونطري غيولي كيدوز الليكيد بزاف. فهم نعاود بيان سور هنا كيكون عندنا لا فورم ليكيد كيتحول ل ار 134 ا ليطا غاز ليكيد. هنا الا كانت الفونتيلاتور، كاين واحد الفونتيلاتور اللي كتدخل الهواء للابيتاك، الا كانت خدامه بزاف سيتادير ان كاين الحراره، يعني السيد اللي لوتيليزاتور بغى يبرد، بغى يحس بالفروه، بغى يحس بالكونفور، سيتادير ان هنا غيوقع واحد لي شونج تيرميك. هذيك البروده غتمشي للابيتاكل وغادي تكتسب درجه الحراره، يعني ان الار 134 هنا ولا 100% غاز، ولات لا طومبيراتور ديالو طالعه بزاف. غادي ديلاطي لينا هاد التيج، وبيان سور ملي غادي ديلاطا هاد التيج غادي بوسي لينا هاد لابيس كيفاه انه غادي يدخل الغاز بزاف. بار كونطر الا داز الليكيد تحول ميلونج غاز ولكن ما استفدش منه لابيتاكل، يعني السيد مدور الفونتيلاتور غير في واحد فابل فيتاس. هنا في لا سورتي كتكون لا طومبيراتور طالعه، يعني هاد التيج اش كيدير؟ كيتعاود يتقلص، سيتادير ان هناك كاين قوس لابي ولا لا سوباب كتحول من الكوج للدروات، يعني كيتنقص الديبي ديال الديتوندور. اذا كاينه علاقه ما بين l'entrée et la sortie de l'évaporateur concernant le détendeur. نقراو fonctionnement: le détendeur injecte le réfrigérant liquide à haute température et sous haute pression en provenance de réservoir. قال لك هذاك الليكيد اللي كيكون هنايا سو هوت بريسيون سو هوت تمبيراتور اللي كيجي من الديزيدراتور هي الريزرفوار دون ان بيتي ترو، واحد ترو صغيره، واحد الثقب صغير. où elle se détendent يعني détendeur وهذا détendent où ils se détendent brusquement سريعا et passe de l'état à l'état brouillard، يعني ميلونج غاز كيتحول لميلونج غاز à basse température et basse pression، كيولي لا température هنايا ديالو باس وكتولي لا بريسيون باس. لو ديتوندور règle le débit، اذا هنا الديتوندور ماشي كيهبط لنا لا بريسيون ولا طومبيراتور، كيريغل لنا حتى الديبي. اذا ملي كنقولوا كيريغل راه اون فونكسيون دو لا سورتي. Le détendeur règle le débit de réfrigérant qui passe dans l'évaporateur en fonction de la demande de refroidissement. La demande de refroidissement هو الاستعمال ديال الكليان، واش فابل فيتاس
تخدم فونتيلاتور فيبل فيتاس، ا موين فيتاس، ولا ا اوت فيتاس. كونستركسيون، راه شفنا الكونستركسيون، كاينه اون بي، كاين غوسور، كاين تيج، كاين ديافراغم. لا ديافراغم فيه واحد الماده ملي كتعرض لدرجه الحراره il se ديلات، ملي كتنقص درجه الحراره il se comprime. هادشي اللي كيخلي التيج كيتحرك من الدروات للغوش اي فيس جارسا. Le détendeur détecte directement la température de réfrigérant, demande de refroidissement à la sortie de l'évaporateur en moyenne d'une tige sensible à la chaleur et la transmis au gaz à l'intérieur du diaphragme. La variation de pression du gaz due à la variation de température et à l'équilibre entre la pression de sortie de l'évaporateur agissent contre un ressort pour déplacer un pointeau qui règle le débit de réfrigérant. إذا هادشي اللي تكلمنا عليه. ومن بعد غادي نصيفط لكم هاد الواد ثقه. فونكسيونمون، دابا نشوفوا الفونكسيونمون. لا تمبيراتور على سورتي دو ليفابوراتور هنا change en fonction de la demande de refroidissement. اذا لا تمبيراتور تقدر تكون زايده، تقدر تكون ناقصه، على حسب الفونتيلاتور واش خدامه فيبل فيتاس، موين ولا او ماكسي. quand la demande de refroidissement est faible، يعني السيد مدور في الفراغ غير بشويه، كيفاش غتكون لا تمبيراتور تسورتي؟ غتكون طالعه ولا هابطه؟ غتكون هابطه. لا تمبيراتور على سورتي دو ليفابوراتور سا بيس. الا ملي كتنقص لا تمبيراتور هنا، هذا غيتحرك، التيج غيتحرك لليمين، سيتادير البيه غادا تسد. ce qui fait ce que le contact et le gaz, ce qui fait que le pointeau هذا soumis à la pression de quoi, de ressort extérieur de réfrigérant et à celle de ressort se déplace vers la droite. وهنا غادي يكون العكس، في هذا الباراغراف غادي يكون العكس. la fermeture de passage par le pointeau décroît, le débit de réfrigérant est diminué. يعني هنا كيولي يدخل واحد الليكيد اللي هو قليل، لا كاباسيتي دو كليماتيزاسيون. شوفوا العكس هو الا كانت لا تمبيراتور طالعه. quand la demande de refroidissement est grand, la température à la sortie de l'évaporateur augmente et le gaz se détend. Et en résulte que le pointeau se déplace vers la gauche, repoussant le ressort. L'ouverture de passage par le pointeau augmente le débit de réfrigérant qui circule dans le circuit et augmente la capacité de climatisation. إذا هذه خلاصة الفونكسيونمون ديال الديتوندور. بيان سور راه كيبان لكم هذاك الروسور اللي تكلمنا عليه والبوانتو. هنا السورتي، هنا لونطري وهنا السورتي.